ما تخافش، رانا نتلاقاو لهيه، وكل واحد يخرج الملف نتاعو ولا يخرج الملف نتاعو عند رب العالمين. برك بالعقل برك، انك ميت وانهم ميتون ثم انكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. ويخرج ربي واش كاين في قلبك واش كاين في قلبي. ما تخافش ما تخافش، يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. بالعقل.